السلام عليكم، مرحبا بكم في تكنولوجي. في الفيديو هذايا باش نحكي على propriété مهمة في ال chaîne de caractères اللي هي slicing. كيفاش تبدا عندك chaîne de caractères تقص منها ولا تنجم حتى تعمل permutation et cetera. هذايا شفناه déjà في الفيديوهات تاع examen 2023، وانا قلت لكم déjà تفرجوا فيه الفيديو هذا. bon، انا الفيديو هذا قاعد نحضر فيه بعد ما حضرت les examens، حوصلت فيه شنو هما الحاجات اللي نستحقوهم بصفة عامة. فمن مهم ياسر انك تفهم فكرة slicing وحدها. طيب، انا نجي مثلا نعمل chaîne de caractères نسميها مثلا تونيكنولوجي، متفاهمين؟ به، نحب توا ناخو partie من ال chaîne هذايا، ناخو partie، نبدا مثلا من ال index هذايا اللي هو index 1 ونحبس، هذا 1 2 3 4 5، ونحبس في ال H. مثلا نحب نبدا من ال U ونحبس في ال H. ال U ال index نتاعو 0 1 1، ال H 0 1 2 3 4 5. باهي، ركز لي توا، احنا باش نعملو erreur، باش نعمل print لشنو؟ CH، نحل bracket نتاعي. انا منين باش نبدا؟ باش نبدا من ال un ولا وين باش نحبس؟ باش نحبس نقولوا احنا في السبعة، اليوم مش 7، 1 2 3 4 5 6. bon، انا باش نحط 6، هو normalement 7، لكن انا باش نحط 6. نعمل run، نشوف اللي هو affiché لي uni CH. السلام عليكم، مرحبا بكم في تكنولوجي. في الفيديو هذايا باش نشوفوا وباش نتاكدوا من ال propriété نتاع ال slicing sous-chaîne كيفاش تتخدم في ال Python. بمعنى انه عندي chaîne de caractères نحب نقص، ناخذ partie منها، كيفاش نعمل حاجة هذه؟ واصلا كيفاش نعمل ال concaténation، يعني كيفاش نقلب حاجة في وسط ال chaîne et cetera. فالفكرة قائمة انك تفهم كيفاش تصنع sous-chaîne. لو كان جينا هنا نعمل print ال sous-chaîne، كيفاش تكتب الساعة ال chaîne de caractères نتاعك اللي تحب تقص منها وتحل bracket. انت مطالب تعطي حاجتين، تعطي منين باش تبدا، الوين باش توفى في القصة. نفترضوا انا باش نبدا من 2 وباش نحبس في 5. ركز معايا، نشوفوا طلع لي ال N ال index نتاعو 0 1 2، متفاهمين؟ بدينا من 2، donc عطاني ال index 2، اما اعطاني ال index 2 و3 و4، الخامس ما حطوش. هذه اول حاجة لازمك تشدها، انك تعمل sous-chaîne وتحط من 2 ل5، ال caractère الخامس راهو مش موجود. اذا كنت تحب ال caractère الخامس موجود لازمك تحط 6، ديما تزيد 1، على خاطرك ماكش باش تحبس في ال6، انت باش تحبس في ال6 الا 1، متفاهمين؟ لو كان جي نعمل run هنا، voilà، هاو ال caractère الخامس موجود. donc هذه اول حاجة. ثاني حاجة، لو كان نجي نفسخ 2 شنو يصير؟ يعني نبدا من لهنا فارغة باش يبدا لي من اول ال chaîne. لو كان نخليها هذه فارغة، منين باش يبدا؟ باش يبدا من اول ال chaîne. لو كان لهنا نحط 2 ونفسخ هذه ونعمل run، باش يبدا من ال position الثانية حتىش لاخر ال chaîne، متفاهمين؟ حاجة هذه فاش تنجم تعاوننا؟ تنجم تعاوننا باش نقسموا ال chaîne نتاعنا كيما نحبوا. بمعنى نجم نبدا من 2 ل3، نزيد معاها مثلا CH de 0، نزيد معاها مثلا CH من 3 ل6، ومثلا CH من 4 للاخر. يعني تتحكم في ال chaîne de caractères نتاعك كيما تحب، تجيب من الاول على الاخر، تركبها تفككها كيما تحب. يعني ال chaîne de caractères نتاعك عن طريق les sous-chaînes هذوما، عن طريق ال sous-chaîne تركب ال chaîne نتاعك كيما تحب. و remarque لازمك تشدها في مخك، كي تعمل sous-chaîne ال CH ماهيش قاعدة تتبدل، راه ال CH مش قاعدة تتبدل. يعني ما يقولش قايل لو كان جي انا لهنا نجي نعمل print CH تحتها، est-ce que يقول قايل باش تتبدل ولا ليه؟ لا، ماهيش باش تتبدل. voilà. Donc slicing يعطيك résultat وما يبدلكش في ال CH، يعطيك résultat جديده اما ما يبدلكش في ال chaîne de caractères نتاعك. متفاهمين؟ به، فما حاجة أخرى مهمة اللي هي كي نحب نقلب ال chaîne نتاعي، نحب نبدا من الاخر ما نبداش من الاول. Donc كي تحب تبدا انت من الاخر ما تبداش من الاول، ال index لازمك تقلبه. يعني مثلا باش تبدا من 8 ل3، فهمت؟ فبديت من index بعيد ل index اقل منه. فلو كان انت اصلا تعمل print هذايا، شوف اللي طلعت لك فارغه، خاطر مش logique. علاش مش logique؟ على خاطر انت كي تعمل هكا ال index نتاعك positif، معناها تمشي من اليسار لليمين. فلو كان تحب تعكس يلزمك تزيد deux points وتعمل moins un. كي تعمل انت moins un بمعنى راك قاعد ماشي من القدام لتالي، بالمقلوب معناها. فلو كان نجي لهنا نعمل run، نشوف اللي هي جت بالمقلوب. 8 شكون؟ 8 هي L هذه. Donc بدا من L O N H C وحبس. OK، وين حبس؟ حبس في ال index هذه اللي هي شكون؟ اللي هي 3. حبس في 3. ال 3 داخله فما I لهنا؟ ما فماش. يعني نفس ال principe. فكيفاش نجمو نستغلوا الحاجة هذه؟ كيفاش نجمو نستغلوها طريقه طير على الاخر؟ ف tout simplement نجم نجي نقلب بها ال chaîne. لو كان نجي لهنا نعمل run، نشوف انا عملت ال miroir نتاع ال chaîne، قلبتها ال chaîne. وهذه باش نستغلوها في les examens ات، فاهمين؟ فعن طريق application صغيرة برشا لل sous-chaîne نجمنا نعملوا ال miroir بطريقة بسيطة على الاخر. فيلزمك توا انت تطبق شوية ال sous-chaîne هذه، تحاول تعمل quelques exemples باش تستوعبها كيفاش هي. اخر حاجة باش نشوفوها هما quelques fonctions prédéfinies، معناها déjà موجودين تابعين chaîne de caractères. انا على فكرة ما نحبش ديما نخدم بيهم. علاش؟ على خاطر سبحان الله، اول حاجة ما عنديش information exacte est-ce que عندكم الحق تستعملوهم الكل والا لا. خاطر راهو كي نجي نشوفوا اذا كان باش نخدموا ب les fonctions prédéfinies، en général راهي العملية باش تسهل برشا وما عادش باش نلقاو رواحنا نخدموا ياسر في les boucles. حتى ال for يفرق كي تخدموا بال chaîne de caractères، ال structure نتاع ال for. لو كان انت اصلا هنا ما عادش تخدم بال T de i وال CH de i. علاش انا ما نحبش نوريك الطريقة هيك؟ خاطر نحب نلعب عصفورين بحجره، يعني نحب نوريك كيفاش تخدم الحاجة هذيك في ال Python وكيفاش تخدمها زاده في l'algorithme. ما نحبش ياسر نستعمل لك les fonctions prédéfinies، ما نستعملهم الا مسيي، معناها من الاخر كان ماناش باش نخدموا بها راهي باش تصعب علينا برشا. الحاجة الوحيدة اللي يمكن استعملتها اللي هي ال find. وحتى ال find وريتك في examen تاع ما ساعتين ونص كيفاش تعمل ال recherche. يعني ما نتصورش حطيت fonction ما فسرتش كيفاش تخدمها بالطريقة ال basique، متفاهمين؟ ولكن quand même انا مطالب باش نوريك quelques fonctions اللي تنجم تستعملها. Donc باش نخلي لك ال lien نتاع ال link هذايا W3Schools اللي فيه des exemples تنجم تعمل عليهم طلة، يفسر Python، JavaScript، C، C++، et cetera. Donc حتى نهار اخر اذا كنت تحب تعلم langage de programmation، donc W3Schools يعاون بي. Donc لهنا تلقى les fonctions prédéfinies، انا هزيت منهم les fonctions اللي presque تنجم تستحق، OK، اللي هما هذوما. Donc انا déjà حللهم الكل هنا. فكل مرة باش نعمل copier coller ال fonction. اول fonction اللي هي ال count. ال count شنو تعمل؟ تحسب لك، يعني par exemple كلمة Apple هذه تمشي تحسبها قداش موجودة من مره. فانا عملت لها run déjà وعطتني زوز، malgré عندي لهنا apples ما عنديش Apple، اما احسبها على اساس déjà موجوده. يعني حتى لو كان الكلمة نتاعك ماهيش موجودة ككلمة اما موجودة ك partie يحسبها. Donc ال count اش تعمل؟ تعطيها chaîne de caractères ولا حتى caractère. نجم نجي لهنا نحط juste A هكا هو. ونعمل run، نشوف اللي طلع لي 4، على خاطر عندي 1، 2، 3، 4. OK، فال count تحسب لك قديش عندك من caractère ولا من chaîne من مرة. فأنا شو نحط هذايا في commentaire ونمشيو نتستيو fonction أخرى. ثاني fonction نجمو نستغلوها اللي هي index. فال index شنو تعمل؟ تعطيك ال index متاع ال chaîne ولا ال caractère ولا اللي هو ال index وين موجود. فلو كان نجي لهنا نعمل run، فنشوفه قال لي راهو موجود في 7. فلو كان انا مثلا عندي اكثر من كلمة welcome، عندي welcome لهنا و welcome لهنا، ونعمل run، ديما يعطيني 7. فهو يمشي يلوج على الكلمات، يمشي يلوج على الكلمة. طيب لو كان نعطيه كلمة مش موجودة انا ونعمل run، نشوف اصلا قال لي راهو substring not found. فهذه تفرق شوية على fonction باش نشوفوها ولا déjà شفناها، ça dépend انت تتفرج في الفيديو هذايا قبل الاكزامانات ولا بعد الاكزامانات نتاع 2023. فاش نجمو نعوضو ال index؟ خايبة ال index الحقيقة، تسبب لي erreur، فنجم نستعمل ال find. شنو l'avantage نتاع ال find لهنا؟ انه لو كان نعمل run وما يلقاش الكلمة شيعطيني -1، واذا كان يلقاها كالعادة باش يعطيني ال index وين موجودة من الاول. فلو كان لقيت شكون يخدم بال index ولا عرضك، ماذا بيك ما تدورش بيها، malgré انت لو كان تقرا ال index تعمل تقول هاي تلوج لي على الكلمه. لا، ماذا بيك تخدم بال find، ما تخدمش بال index. OK، فما fonction اخرى اللي هي ends with. اجا نحط هذايا في ال commentaire. bien sûr انت من بعد كي تحب تستي، باش نخلي لك سكريبت هذايا موجود في ال description، فلو كنت تحب تستي juste تعمل copier coller وتخرجوا من ال commentaire. OK، فحاجه اخرى عشان تستيوها اللي هي ال ends with. هذه من الاخر باش نثبتوا اخر caractère عندي شنو. فنسال سؤال: est-ce que le point هو اخر caractère؟ ف normalement يطلع لي true. حاجة هذه déjà موجودة في باك الساعة ولا ال 11، نسيت. احنا خدمناها بالطريقة ال basique، فانت تنجم تخدمها بالطريقة هذه. متفاهمين؟ فهذوما هما الاكثرية الحق نحسهم اللي ça va تنجم تستعملها. البقية الحق نحسهم شوية un peu compliqués وما نعرفش اذا كانوا autorisés تستعملهم ليه، انت باش تتفكرهم ليه. فنخلي روحي كان بالحاجات ال simples. انا من الاخر اكثر حاجة نقول لك تستعملها اللي هي ال find. من الاخر ال find هذيك لازم باش تستعملها. ال count اي تنجم، ends with تنجم تستغنى عليها، معناها تنجم directement تخدم بالطريقة ال basique اللي انا déjà وريتها في examen، قلت لك نسيت، يا 11 يا ما الساعه. OK، فشنو يقعدونا؟ يقعدونا les fonctions standard كيما مثلا ال isalpha. isalpha شنو تشوف؟ تشوف est-ce que الكلمة نتاعك كلها lettre والا لا. فنشوف اي، فلو كان مثلا نحط في وسطها 8 ونعمل run، نشوف لي طلع لي false. علاش؟ على خاطر عندي caractère فيها. OK، فهذه هي الفكرة نتاع ال isalpha. عندي زاده ال isupper. ال isupper شنو تشوف لي؟ تشوف لي est-ce que ال chaîne نتاعي majuscule والا لا. OK، فلو كان لهنا نجي نراني، فنشوف عطاني true، this is now بين majuscule. OK، عكسها شنيا؟ العكس ال minuscule. donc عندنا is lower. donc ال is lower اش تعمل؟ نفس الحاجة. bon، هذه كالعادة خلينا نحطها في ال commentaire ونعيط copier coller لل is lower. ايش بيني عملت ال is upper مرة أخرى؟ is lower، voilà. نعمل run، نشوف اللي عطاني true. لو كان نحط H majuscule ونعمل run، عطاني false. متفاهمين؟ donc هذه نجم نحطها كالعادة. في ال commentaire. نجم نتستيو حاجة أخرى كيما ال isdigit، هذه نستعملوها زادة. donc هذا العدد متاعي، نحب نثبت ال chaîne متاعي هذه est-ce que digit والا لا. نعمل run فيقول لي true، okay. لو كان نحط فيها caractère، نعمل run، يقول لي false. bien sûr الحاجة هذه تنجم تطبقها على ال isdecimal زاده، خاطر ال isdecimal تاخو من 0 ل9، donc presque نفس الحاجة باش تعملها. donc باش نجي لهنا isdecimal، نعمل run، فنشوف كيف كيف طلع لي true. donc هذم بصفة عامة les fonctions، تنجم تعمل عليهم طلة. ما تنساش فكرة ال slicing، قصان ال chaîne، على خاطره مهم ياسر. اذا كان استحقيت باش تشوف بقية les fonctions، كالعادة قلت لك ال link هذايا تلقاه في ال description، تنجم تعمل طلة على les fonctions اللي موجودين. معلومة صغيرة يا جماعة قبل ما نكملوا الفيديو، ان شاء الله باش يكون عندنا des séances en ligne بلاش للناس الكل، وكيف كيف باش نهبط لكم des examens bac قدم، اما باش نعاود نكتبهم بال Qt Design. peut-être كل جمعتين ولا كل شهر نهبط un examen ونحاولوا نصلحوه مع بعضنا. bien sûr هذا يصير وقت اللي نلقى تفاعل معكم، يعني كي نجي انا نهبط حاجة وما نلقى حتى حد يخدمها والا ما حتى réaction، donc حاجة ما نجمش نكمل فيها. donc على الاقل اي واحد اذا كانوا intéressé انه يخدم des autres examens ويدخل معنا في des séances en ligne، bien sûr كما قلت لك يكونوا بلاش، يدخل يعمل like على اي page من هذوما الزوز، quelque soit على الفيسبوك ولا على الانستغرام، والا يدخل على ال groupe فيسبوك. donc احنا déjà عندنا groupe فيسبوك dédié لجماعة ال bac، okay. donc انا كل ما نهبط حاجة تلقاوها في les réseaux هذوما الزوز، quelque soit فيسبوك ولا انستغرام، وهكاك اي حاجة جديدة نهبطها تلقاوها موجوده، okay. ان شاء الله ربي معاكم الناس الكل. اذا كان عندك اي سؤال خلينا في الكومنتات، والسلام عليكم.